النقيب اياد الدين والشعب العربي في مدينة الرستن في ساحة الحرية. الشعب بده حماية دولية، الشعب بده حماية.